السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي حلاوة الكاستر. تتكون من كلاص شكر وخاشوقتين إلى 3 خواشيق كاستر ونشا تقريبا 4 خواشيق، وللتزيين كاكاو عندنا خام وهيل. هسه نخلي الجدر هنا عنا طبعا تقريبا 3 قلاصات ونص ماي. هسه أول شي نشعل الطباخ. طبعا هذا هسه المي، ونضيف الكاستر، ونضيف النشا، نضيف الشكر، طبعا الهيل لازم. هسه نظل نخلط بيه. طبعا شوفوا هسه نظل نخلط هنا لما يثقل. هسه لازم نضيف لنا خاشوقتين حليب، عندنا خاشوقتين حليب نضيفهن ونخلط. الحليب يعني يغير طعمه، يسوي كلش طيب. طبعا شوفوا هسه استوى عندنا، هذا هو الكاستر شلون ثخين ثخين. هسه للتزيين ناخذ لنا تقريبا هيك خاشوقتين، چمچات 2 العفو، هذا چمچات لا او 2 وشوي، ونضيف عليهن كاكاو البودرة الخام. لازم نخلي شكر هسه عليه لان هذا مر. طبعا شو خليت عليه شكر على هذا الكاكاو. هسه نخلطه، هذا للتزيين الكاكاو. نظل نخلط. شوفوا نخلط لما يصير لونه اسود. هذا للتزيين. بعدين نخليه على صحن الكاستر، من نصب الكاستر الاصفر نخلي شويه كاستر هذا ابو الكاكاو. طبعا وهذا كاسترنا جاهز، انا سويته على شكل وجه ضاحك. شوفوا جربوه وعلقوا لي واشتركوا على قناتي، والف عافيه.